ومع الدكة وغنعاود لكم واحد النكتة دايزه الكلي. هذا واحد سبيطار الحمار، الطبيب ديال هذاك السبيطار كان مهتم بواحد الحاله، كل خطره كيزورها كيشوفوا واش رجعت العقاله ولا لا. قال لهم جيبوا لي داك السيد. المهم جابوا لي داك السيد ويسولو، قال لي اندرا، قال لي كي بقيتي؟ هذاك المسطي قال لي شويه. قال لي ما غتخرج من هنا اش غادي دير؟ قال لي ما غندير والو. قال لي غادي ندبر على شي لاستيك ونشدو ونجبدو ونعطي لامك بين العين اليمني. داك الطبيب هو يقول لهم ردوا ردوا، هذا راه باقي مريض، رجعوا. المهم ردوه للسبيطار. دازت 3 شهور ويعاود يرجع هذاك الطبيب ويقول لهم جيبوا لي ديك الحالة اللي متبع معاه. وما يجيبوا لي داك السيد عاوتاني ويسولو، قال لي كيف بقيتي؟ قال لي شويه. قال لي وقول لي دابا لمي غتخرج من هنا اش غادي دير؟ قال لي ان شاء الله لما غنخرج من هنا، قال لي غادي نمشي نخدم، قال لي غادي ندير لاباس، وقال لي غادي نشري دار ونتزوج، قال لي ثاني وندير لي الدخلة وندخل على المراة ونحيد ليها حوايجها ونحيد ليها السليب ونحيد منه لاستيك ونجبدو ونعطي لامك بين العين اليمنية.